الحلفان حرام ولا حلال حرام وحلال تقول لي فالزورة لا الحلفان حرام للذي لا يملك لكن حلال للذي ايه يملك عشان كده من حق ربنا هو اللي يحلف اقسم الرب ما هو ده حلف تيجي تقول طب ما ربنا بيقسم ولن يندم انت كاهن الى الابد اقسمت بذاتي ان بالبركة ابركك وبالكثرة اكسر نسلك حلف الرب لداود ولا يرجع عنه ان اجعل من نسلك على كرسيك الله يقسم لانه يملك لكن انت كايا انسان لا تملك بص وضع ان اقول لكم لا تحلفوا البتة ليه لا بالسماء مش بتاعتك لانها كرسية الله ولا بالارض مش بتاعتك لانها موطأ قدميه الكرسي بتاعه في السماء ورجليه نزلت على ايه على الارض ولا بأوري شليم لانها مدينة الملك العظيم ما هو هيملك من أوري شليم طب تقول احلف برأسي انا املك نفسي ولا نفسك تملكها لا تحلف برأسك لانك لا تقدر ان تجعل شعر واحدة بيضة او سودة في رأسك ما تقدرش تزيد على نفسك ابهام واحد ومدام انت لا تملك والدليل على ذلك ان لما هتقف قدام الله هيقولك اعطني حساب وكلتك مش ملكيتك مش هيقول لحد فيكم ملكيتك غني فقير وكيل على غناك وكيل على فقرك وهيقولك الديني حساب وكلتك مش هيقول ملكيتك لانك انت خرجت عريان وهترجع عريان لكن هنا الوكالة وعلى فكرة حساب ربنا للغني زي الفقير عشان تبقى عارف يقوله اديتك فلوس وديتك اموال وديتك ممتلكات افتكرت اخوتك الغلابة والفقرة والمساكن والمحتاجين ولا ما فقدتش غير في نفسك بس اتلزست بكل ما تملك وسبت العازر يتبهدى لبرة طب والفقير واحد يقول الحمدلله انا ما عايش فلوس مش هيطالبني ويقوله يقول لا اديتك فقر شكرت ورضيت ولا تبطرت وتكبرت وتكبرت وتغضيت صدقوني احباي الغني اللي يهب كل امواله للفقرة والمساكين اكليله في السماء زي الفقير اللي شاكر ربنا بالكامل على فقره اكليل ده زي اكليل ده ان كنت غني فكر في الاخرين وان كنت فقير ارضى بالفقر وما تنساش ان يسوع لما جه لم يحسب نفسه من اخوة الاغنياء لكن حسب نفسه من اخوة الفقراء اخوتي الاصاغر هم دول الفقراء لان افتقر وهو غني لكي نختني نحن بفقره اذا ليكن كلامكم نعم نعم لا لا ما زاد على ذلك فهم من الشرير